السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم مستر لياس. فيديو خفيف وقصير من بعد la publicité تاع حليب ايبو. مليح، surtout le goût chocolat. راكم تعرفوا علامة. من بعد la publicité تاع هذيك اللي تسني فيه القهوة، ريحتها باينة بلي قهوة هايلة هايلة هايلة. انا قلت c'est bon، ما كاش كارثة على هاد les publicités، mais يا محاينك غير شفت هاد publicité عاود درت في رايي. عجبك يا صاير؟ الذوق طبيعي. Bon، هاد publicité normalement تدخل في موسوعة غينيس لأقصر publicité في التاريخ. يا سلام، تبقى حاير في الجزائر يا. وال problème في هاد publicité c'est que داروا لها واحد الموسيقى تطيح مع الفيلم تاع رومبو ولا باتمان ولا سوبرمان. لا لا لا، وصلتم لل zéro، هاي وصلتوا لي انتم. واكدوا لي على ال dialogue اللي داروا، يا محاينك فيه غير زوج كلمات. عجبك يا صاير؟ الذوق طبيعي. هاد publicité راهي تمشي بعقلية السلام عليكم، واش راكم؟ ça va لاباس؟ السلام عليكم، انا رايح. المعنى الحقيقي تاع قصقرمه. Bon، هاد publicité هي تاع مشروب تاع الطاقة، mais حبيبنا كي نشوف publicité تاعك يا الفشله تحكمني ماشي الطاقة. ايه هدا وين فهم، راهم حابين يفشلوا الغاشي بهاد publicité هكذا باش يشرو مشروب الطاقة تاعهم. ال marketing يا حبيبو، يا سلام. هذه راهي السنترال تاعك اساسية. واكدوا لي على la façon de parler تاع حبيبنا. عجبك يا صاير؟ جابها له style هذوك les chaînes تاع النيلسان، راكم تعرفوا هذوك les chaînes تاع les publicités. لشعر جذاب بلا عذاب اتصل بالارقام الظاهرة اسفل الشاشة. يا محاينك تبقى حاير يا. كيف فوق راهي يدور في الصوت، شوف. وشوفوا كيف رد له حبيبنا، tout simplement قال له الذوق طبيعي. مشروب طبيعي يا حبيبنا. كيفاش عرفت بلي هذا مشروب طبيعي؟ المهم الحباب، الا حبيتوا تعرفوا الا هذا مشروب طبيعي ولا لا لا، ما كان له تروحوا للمخبر وديروا تحاليل. روحوا لحبيبنا يقول لكم الا مشروب طبيعي ولا لا لا، تشربينا ولا كيف. وزيد هذا ال produit style ريد بول، راكم تعرفوا boisson énergisante. يا حبيبنا على بالك بلي راك تشرب فراج، كيفاش تقولنا طبيعي؟ Impossible يكون طبيعي. انا جاب ربي كي داروا هاد publicité ال réalisateur كان مشغول على جابها بعقلية اضرب برك رانا مزروبين. المهم الحباب، ربي يجيب الخير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Keep your coins and be ready.